واحد تمجنون عاوتاني بأيت هكا رهيبة يا فندم. السلام عليكم، معكم سعاد نوفا وهذا فيديو جديد على زكارة بليس. ايوا يا خوتي، نهار طلقوا لهم داك مولا بيبي، دابا حاطين عليه شي فيديوهات وقال الحمد لله على سلامتك وبسبتك خويا رؤوف عرفنا بلاد واش تسوى كامل، قررنا jamais نروحوا للبلاد هذيك. السياحة يا لو كانت خلاص الدنيا. نتوما راه بلادنا ما والفاش عليكم، نتوما راه السياح كيجيو من اقاصي الارض، من سيبيريا وجاو عندنا. نتوما نهار صيفطتوا لنا الهجيج ديالكم la Coupe d'Afrique، واحد بان لنا في ال terrain، واحد قطع الفلوس، وحدين كانوا دايرين شرويطكم يدوروا في الشوارع ويزكيو بحال الهبل. لا واش تسحابكم حنا بلادنا واقفة عليكم، ولا يسحابكم راه السياح الا ما جيتوش نتوما ايت هكا راه حنا غنموتوا بالغبن وما غنبيعوا ما غادي نشريو. العام كامل عندنا السياح، ماشي بلدان كيجيو ما عارفين سمياتهم ما كنسمعوهمش كاع في الاخبار. واش يسحابكم نتوما الحياة واقفة عليكم؟ واش ديك 750 اورو كيتسحابكم فلوس؟ ها هو جا بعدا تفطح خرج بحنيكاتو غلاضي لانه شبع خبز في العرجات. قال لك وكانت خلاص الدنيا وخلاص الدنيا، على ما في اخباركمش خلاص الدنيا من نهار حكمكم تبون وهي خالصة، من تما وانتم اللور اللور. اقعدوا خويا في بلادكم، ما كاين لاش تجيو عندنا حنا، ما عندكم ما ديروا عندنا حنا، غير عفنتوا لنا الدنيا ووسختوا لنا الزناقي، تخاطفتوا ودرتوا اللهطه على الماكلة ودرتوا الشوه. اما حنا ما مولفينش بديك الشوهه، مولفين بنادم كيجي مربي مقاد بعقلو raisonnable. نتوما عشرة في عقيل. لا اله الا الله، لا اله الا الله. تحياتي.